السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ احوالكم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم لاباس. اليوم نهار جديد وفلوق جديد، والفلوق ديال اليوم كما كتشوفوا غادي نحضروا واحد البريوش غير ديال الملعقه اولا المهم بدون يدالكم بدون مجهود وبلا ما نعجنوا بيدينا ولا يعني هكا غير بالفويه اولا شي ملعقه فقط، وكيجي رائع وقطني فريمون. الا جربتوه ما غاديش يعني تستغناو عليه، غادي يبقى دائما حاضر في الموائد ديالكم لانه فريمون كيستحق انكم تجربوه وكيجي زوين بزاف كما قلت لكم. وهنا حضرته بالطريقه اللي كنحضروا بها لي بتي بان او شوكولا اولا المهم ندير فيه الشوكولاته من الداخل، وكيجي كما قلت لكم فريمون رائع. والمقادير ديالو سهله بسيطه واقتصاديه متوفره في اي منزل، وحتى طريقه التحضير سهله جدا، ما كتاخذ منكم لا مجهود ولا وقت ولا حتى شي حاجه، كيتحضر هكا في دقائق كما قلت لكم. هنايا حضرت هذه الخليه هذه غير بعد المتبقى من العجين، يعني حضرت به واحد الخليه اللي هي جد صغيره حتى هي جات قطنيه رائعه جدا. ولا كانت تهمكم هكا الوصفه بغيتوا تعرفوا الطريقه والمقادير بقوا معايا الى اخر الفيديو. ما يخص المقادير احتاجيت ل 500 غرام ديال الدقيق الابيض اولا دقيق الفورس، تقريبا انا درت هنايا 5 الكيسان ديال العنبه ماشي مملوئين، لانه الا جيتوا العبار كاز العنبه كيدير 116 غرام، يعني غادي تجي لكم تقريبا 4 الكيسان ديال العنبه ونص، ولكن انا درت 5 غير مملوءه، يعني هكا بزاف ضروري ما يكونوا مغربلين جيدا. وهنايا كاس ديال العنبه ديال الحليب، وكاس ديال العنبه ديال الماء الدافئ، وكيبقى اختياري بغيتوا ديروا الحليب دافئ الماء بارد اولا الماء بارد والحليب دافئ. هنايا واحد البيضه بحراره المطبخ، عندي ملعقه صغيره ديال البيكين باودر اولا خميره الحلويات، تقريبا العبار ديال 7 غرام اولا 7 غرام ونص ساشي واحد. وهنا عندي معلقه كبيره ديال الخميره ديال الكيماويه اولا الخماره المعجونه، هنا معلقه كبيره، وراس معلقه ديال الملحه، ونصف كاس من الزيت راه ما بان لكمش هنايا، المهم نصف كاس. وهنايا 3 المعالق ديال السكر سنيده، والسكر كيبقى اختياري على حسب الذوق ديالكم. وهنايا ساشي ديال فانيلا بالعبار ديال 7 غرام ونص، وحتى هي اختياريه ولكن كيجي المذاق ديالها كتعطي واحد النسمه زوينه. وهنايا عندي الفوي باش غادي نخلط، لانه اساسا ما استعملتش كاع اليد نتاعي من غير الفوي. وانا غادي ناخذ واحد القصريه اولا القصعه كيف ما كتسميوها، غادي ندير هذيك البيضه الواحده، يعني غادي ندير دوك المقادير هكا باش غادي يتجانسوا مع بعضياتهم. درت ديك البيضه، ضفت عليها داك شويه ديال الملحه، وغادي نضيف ايضا داك 3 معالق ديال السكر حبيبات اولا ديال السكر السنيده، وغادي نخلطهم هكا حتى يتجانسوا مع بعضياتهم، المهم كما كيوضح لكم الفيديو. فوالا هنايا ضفت داك الكاس ديال الحليب انا درتو بارد، والكاس ديال الماء دافئ، الكاس ديال العنبه، وكما قلت لكم اختياري، تقدروا ديروا الكاس ديال الحليب دافئ وكاس ديال الماء بارد اولا العكس كما درت انايا. وهنايا غادي نضيفوا داك نصف كاس من الزيت تقريبا، وغادي نخلطوا هاد العناصر حتى يتفاعلوا جيدا، ونزيدوا ايضا داك الكيس من الفانيلا فوالا، وديك الخميره المعجونه اولا الخميره الكيماويه هكا باش تفاعل مع الماء دافئ، ونخلطوهم جيدا حتى يتجانسوا العناصر. غادي نبقاو نضيفوا هكا الفرينه ديك 500 غرام فوالا، من بعد ما ضفت لها ديك المعلقه ديال البيكين باودر اولا خميره الحلويات، غادي نخلطهم مزيان وغادي نحطهم البنات. وانا يعني ضروري يكونوا مغربلين، كما انا كنت مازال ما نغربلهم، يعني كندير شويه بشويه وانا كنغربل او ميم طون. فوالا هنايا من بعد ما كمل ديك 500 غرام ديال الفرينه، كما قلت لكم ما استعملتش كاع يدي نهائيا، يعني غير هكا بالفوي اولا بالمعلقه، الا كانت هكا خشبيه كتكون شويه كبيره كتعاونكم اكثر. والعجينه كما كتشوفوا كتجي هكا يعني خفيفه، وكتجي هكا كتملصق في اليدين راه باينه. هنايا غادي يعني نحيدها من هذه القصعه اولا القصريه، غادي ناخذ واحد الاناء زجاجي من بعد ما كندهنوا شويه من الزيت، غادي نخليها من بعد ما نغطيها من البلاستيك الغذائي، غادي نخليها جانبا تقريبا واحد 20 حتى نص ساعه 20 دقيقه، صا ديبو على الجو يعني كيفاش كيكون، وعلى الخميره يعني واش كتفاعل فيه الساعه ولا ما كتفاعلش. وانا بعد مرور نص ساعه تقريبا بعد ما تضاعف الحجم ديالها، هنا غادي ناخذ يعني في سطح العمل غادي نضيف شويه ديال الفرينه، غادي هكا باش نجمع لنا هذيك العجينه كما قلت لكم كتلصق في اليدين بزاف، كنجمع حي باش تقصح واحد شويه ماشي كنضيف بزاف ديال الفرينه.
فوالا اولا ديال الدقيق. المهم هكا، وغادي نحاول انني كما قلت لكم نديرها على شكل هكا سيجار شويه كبير، وغادي نقطعها الى قطع هكا، وبعد ما نكورها هكا يعني كويرات هكا تجي دائريه. تقريبا انا عطات لي 11 قطعه متوسطه الحجم، وتقدر المهم هكا 10 11 اولا 12 سا ديبون نتوما وكي بغيتو هذا لي بريوش. المهم كما قلت لكم من بعد هنايا دهنت هنا الصينيه غير بشويه نتاع الزيت فقط، وسطح العمل كندير له غير الفرينه، ما ضفتش عليه كاع الزيت، غير شويه ديال الفرينه هكا باش كما قلت لكم العجينه تجمع معنا وما تلصقناش لينا في اليدين. ومباشره من بعد ما كملت من دوك الكويرات غادي ناخذ واحد كما كتشوفوا هنايا الوراق عندي صغير الحجم هكا كيساعد باش كيورق هكا كويرات مع يعني صغارات في الحجم. هنايا كما كتشوفوا كاين الفرينه فوق سطح العمل، وخديت هنايا الشوكولاته من بعد ما قطعتها قطع صغيره، سواء يعني يعني الشوكولا اي نوع، المهم النوع اللي كيكون يذوب من الداخل. هنايا قطعتها قطع صغيره، وغادي ناخذ يعني كل كويره هكا كنحاول انني باش نبسطها وبشكل طولي ماشي بشكل دائري كما كيوضح لكم الفيديو، كنديرها هكا على شكل طولي. فوالا. وهنايا من بعد ما كنورقها هكا بالوراق اولا باليد الا ما كانش متوفر، كنحاول ندير ديك الشوكولاته يعني هكا غير من الجانب لتحت هكا كنستفها كنسطرها، وكنحاول نلوي من كنوصل تقريبا هكا كنفوت شويه الوسط، كنجيب واحد القطعه اولا الموس كنحاول نقطع هكايا غير واش ما كنوصلش حتى القنتي باش يعطينا هذاك لو ديكور صايي. فوالا. المهم توت فاصون راه هنا وضحت لكم هنايا مزيان باش هكا يتوضح معاكم الطريقه. ها هي يعني بحال قطعت ما وصلش كما قلت لكم للطرف الاخر، كنحاول اننا نوصلوا حتى لذاك الحد ديال داك التقطاع، ونحاول داك الفوقاني داك يعني هكا نقطعهم، غادي نحاول انني نردو من الفوق وهكا نقادو يعني من الجوانب، ونقادو دوك الجوانب هكا مزيان باش كتجي لنا هاد البغيوش كتجي لنا مقاده وكتجي يعني زوينه هكا في المنظر ديالها. فوالا. وانا خدات الصينيه اولا الصينيه اللي غادي ندخلو للفرن، بعد ما درت عليه هذا ورق المطبخ اولا ورق الزبده، غادي نبقى نستف عليه هذوك لي بغيوش حتى نساليهم كاملين، وغادي نرجع معكم. Tell me that you love me, even if it's fake. البنات انا درت هنا شي 7 تاع لي بغيوش، وهذوك 4 اللي كانوا شاطولي بليطو درتهم هكا يعني كويرات صغيره، ودرتهم على شكل غادي نديرهم على شكل خليه في واحد البلاطو اولا في واحد المول، من بعد ما ضفت له داك الورق المطبخ اولا ورق الزبده، وخليتهم جانبا يختمروا تقريبا واحد المده ديال 20 دقيقه حتى تضاعف الحجم ديالهم كما كيوضح لكم الفيديو، راهم تلاصقوا مع بعضياتهم ونتفخوا. كناخذ واحد اصفر البيضه كنضيف ليه قطرات من الخل وواحد معلقه صغيره ديال الحليب غير هكا باش
نحيدو ديك الزفوريه ديال صفار البيض، وغادي نحاول ندهنهم هكا مزيان من الجوانب ومن الوسط هكا حتى باش ياخذوا لنا داك اللون الذهبي ملي غادي يطيبوا. وهنايا راه كان يعني الفرن ديالي راه مسخن على درجه حراره 180 درجه، وكندخلوهم وكنطيبوهم كما كنطيبوا الخبز يعني عادي، كيطيبوا من التحت وكنردوهم من الفوق كيتحمروا لواحد 2 ولا 3 دقائق. وكما كتشوفوا هذه الخليه هذه اولا المهم انا زينتهم هكا بالجنجلان اولا السمسم، وتقدروا نتوما ديروهم حبات يعني هكا الخشخاش اولا تخليوهم اولا حبه البركه، المهم اللي بغيتوا داكشي كما قلت لكم، اولا تخليوهم هكاك بدون اي اضافه. وانا غادي ندخلهم للفرن وغادي نرجع معكم بعد ما كيطيبوا، ما غاديش ياخذوا الوقت بزاف. فوالا هنايا من بعد ما طابو خرجتهم من الفرن كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو رائعين جدا، وكما قلت لكم كيجيو قطنيين وما خداو مني لا وقت ولا مجهود ولا دلك، يعني اليد تاعكم تقدروا ما تستعملوهاش كاع بالدلك، يعني غير بالفوي اولا بواحد الملعقه وكيجيو رائعين، كيجيو هشاش من الداخل ورطبين بزاف. الا جربتوهم ما غاديش تستغناو عليهم، غادي يعجبوكم اكيد. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، والى عجبكم كما العاده ما تبخلوش عليا باللايكات وتشتركوا معايا في القناه. بالنسبه للناس اللي ما اشتركوش بالضغط على زر سبسكرايب او لا صابوني الموجود اسفل الفيديو، وايضا تفعلوا الجرس الموجود اسفل الفيديو باش هكا يوصلكم كل جديد في القناه. ومن نهار المنبر هذا كنقول لكم تبقوا على خير، والى الفيديو القادم ان شاء الله. باي باي عليكم، سلامه.